البرنامج ديال المدارس الرقمية كنديروه مع وزارة التربية الوطنيه. بديناه في 2022، on l'a déployé في 16 مدرسه، استفدوا منه 4000 ديال التلاميذ، واحد 30 ديال الاساتذة اللي qui ont été formés. ودابا ان شاء الله هاد la deuxième vague في الدخول المدرسي 2024 2025 غادي ن déployer في 55 مدرسه. ان شاء الله غادي يكونوا من هنا اللي نساليو واحد 200 استاذ اللي غادي يكون دار هاد la formation هادي، اللي غادي نكونوه، وواحد 17000 تلميذ. Donc هاد le programme شنو هو؟ كنعطيو des outils informatiques، en fait des tablettes، des Raspberry اللي فيهم un contenu، كنعطيو également un contenu، des ordinateurs pour les professeurs، des casques. Voilà، c'est comme en fait des classes multimédia، ولاني ما كنعطيوش غير le matériel، كنعطيو également du contenu اللي كنخدموا مع الوزارات التربية الوطنيه، وكنديروا تكوين ديال الاساتذة باش يقدوا يستعملوا هاد الالات هادي مع التلاميذ ديالهم. المبادرة ديال la fondation Orange مع الوزارة هي ليست حديثه وليده اليوم، هي من depuis 2022، و l'école numérique كتنتشر في مختلف الانحاء ديال المملكة المغربية grâce au partenariat اللي هو مهم بزاف، كيستهدف التلاميذ بالدرجة الاولى ديال العالم القروي. مبادرة اللي كتهتم بتوفير عده تقنية مهمة جدا على مستوى المؤسسة التعليميه، ايضا كتستهدف الاساتذة من حيث التكوين ديالهم في مجال تكنولوجيا التعليم. وبطبيعة الحال الهدف ديالنا كوزارة التربية الوطنية هو اننا نوفروا واحد المحتوى مدرسي مهم اللي ممكن انه يساعد التلاميذ في التحصيل الدراسي، وهذا الشيء بطبيعة الحال في اطار سيناريوهات اللي كيقوموا بالانشاء ديالها ولا الاعداد ديالها السادة الاساتذة من اجل تحقيق الاهداف ديالهم التربوية.